الحمد لله المنعم علينا بالأمن والاستقرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العزيز الغفار، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه من المهاجرين والأنصار. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فبها تنال الخيرات وتنزل البركات. فيا أيها المسلمون، من أثمن الأشياء عند أهل الفكر السليمة حب البلاد التي ولدوا فيها وعاشوا على ثراها وأكلوا من خيرات الله جل وعلا. وإن هذه الحقيقة قد أقرتها شريعة الإسلام وأحاطتها بحقوق وواجبات رعاية لمصالح الدين والدنيا معا. فقد اقترن حب الديار وحب البلاد عند الإنسان بحب النفس، كما هو وصف القرآن العظيم. يقول جل وعلا: ولو أن كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو يخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. وفي قضية حب الديار ومحبة البلاد يخاطب النبي صلى الله عليه وسلم مكة المكرمة، يخاطبها بحزن وشوق ويقول: ما أطيبك من بلد وما أحبك إلي ولولا أن قومك أخرجوني منك ما سكنت من غير. أيها المسلمون، إذا تقرر أن حب الوطن أمر جبلي، فكيف ببلد يزن بين جغرافيته الحرمين الشريفين والبيتين الكريمين؟ إنها بلاد الحرمين التي قامت على الإسلام منهجا ودستورا، وعلى عقيدة التوحيد قلبا وقالبا، وتحكم محاكمهما بالشرع المطهر. واحرصوا يا شباب هذه البلاد، خصوصا الباكستان، على التمسك بما عرفت به هذه البلاد من منهج السنة الواضح الصافي النقي، الذي لا يقر فيه التطرف ولا العلو، ولا يعرف فيه منهج بدعي، أو فكر منحرف مما يخالف ما قامت عليه هذه البلاد من قيم إسلامية وأخلاق شرعية ومناهج عاش الناس فيها أمة واحدة، متعاونين على كل خير، متآلفين على الناس ولصالح للبلاد والعباد، وفق التعاون الصادق المخلص مع ولاة أمرها لتحقيق المصالح المرجوة ودرء المفاسد المتوقعة. ولا تغيروا ما أنعم الله به عليكم فيعير الله حالكم. يقول جل وعلا: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقهم الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ثم إن الله جل وعلا أمرنا بما تزكو به قلوبنا وتسعد دنيانا وأخرانا. الله الإكثار من الصلاة والتسليم على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.